من بين اكثر الاسئلة اللي تطرح عليا كصانع محتوى، وشنو هي افضل كاميرا تنصحها علينا كصانع محتوى، يوتيوب ولا سافر؟ وعلى هذه كنت ننصحهم دائما بكاميرا واحدة اللي هي DJI Pocket 3 ولا حتى ال 4 اللي خرجت récemment. من بين المشاكل اللي وقعوا فيها اللي هي ال batterie الاضافية اللي تحكم لهم اكثر في التصوير، خاصة تصوير السفر، ولا ساكوشه اللي ترفد لهم كامل les accessoires تاعها. وعلى هذه جات شركة تيليسيان وقدمت لنا ثلاث منتجات اللي حلونا كامل المشاكل. اضاءات يركبوا direct في ال Pocket تاعك، لا يعاونوك حتى في الاضاءة المنخفضه. كيما هكذا رانا في الطوموبيل، اضاءه ناقصه، نسيو نشعلوا الاضاءة تاع تيليسين ونشوفوا est-ce que راح ديرنا différence. كما تشوفوا هذه هي la différence. والعفسه اللي عجبتني في هذه الاضاءات انها بالتكير تلصق، تقدر في اي بلاصة فيها métal تحطها تلصق وراه يضوي عليك. اما بالنسبة للمنتج الثاني فهو بطارية خارجية اللي تقدر تركبها direct مع الكاميرا تاعك، حتى واذا انت كنت utiliser فيها، يعني الكاميرا تاعك راهي شاعله وراك تصور بها وهي راهي تشارجي في الكاميرا تاعك. البطارية هذه فيها حتى 5000 ميلي امبير، يعني حتشارجي لك الكاميرا تاعك، وفيها حتى مخرج USB تقدر تشارجي بها التليفون تاعك. ثاني ساكوشه اللي تجمع لك كامل les accessoires. من بين الخواص اللي فيها انها imperméable، الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième انها تفتح 180 درجه. وهكذا في الاخير قولوا لنا est-ce que عجبوكم هذو ربع منتجات، واذا راكم حابين نهضروا عليهم كل واحد بال détail خلونا في التعليقات.